السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديده من فيديوهات كويزين اي ديسيبلين. اليوم حلقه خاصه بلا كويزين، وغادي نحضروا ان شاء الله بسكوي صحي لوليداتنا. كيف ما عودتكم دائما يعني تنحضروا اشياء صحيه للوليدات بالنسبه للكوتي باش يديوه معاهم الكوتي. غادي يكون ان شاء الله بسكوي صحي واقتصادي وكذلك سهل بالنسبه للامهات الموظفات. غنحتاجوا ان شاء الله في المقادير. عندي هنايا كاس ديال العنبه ديال الحليب بدرجه حراره المطبخ، يعني هنا عندي كاس ممكن يكون قل يعني على حسب العجينه. عندي جوج كيسان ديال الفورس، كاس لاروب ديال السنيده، الا ما كنتوش تبغيو الحلاوه بزاف ممكن ديروا غير نص كاس. عندي هنايا نص كاس ديال النخاله، انا خديت الدقيق يعني الكامل وغربلته، خديت النخاله فقط. عندي هنايا جوج معالق كبار ديال الحليب المجفف، يعني معالق اللي يكونوا بومبي يكونوا عامرين، حمرته. ممكن الا ما كاينش عندكم الحليب المجفف في الدار ممكن ديروا الكوك، ولكن حتى هو تحمروه، يعني تبقاو واقفين عليه انه دغيا تيتحمر. نحمروه شويه في الفران حتى في فوق البوطه، في مقله فوق البوطه، حتى ياخذ اللون الذهبي، فهو تعطي مذاق لذيذ بزاف للوصفات ديالنا. يعني ممكن تزيدوه في اي بسكوي، حتى في الصابلي ديالكم الا بغيتو تزيدوه، فهو تعطي مذاق لذيذ بزاف. عندي هنايا 3 ديال المعالق ديال الزبده، انا خديت هنايا الزبده ديال العبار. الا عندكم زبده البواطه ممكن تستخدموها، ولكن ما ديروش مارغرين، يا اما زبده العبار يا اما يعني زبده سبيسيال يا اما زبده لابواط. عندي هنايا قبصه ديال الملحه، ساشي ديال الفاني، ومعلقه صغيره ممسوحه يعني ما تكونش بومبي ما تكونش عامره بزاف ديال خميره الحلويات. غادي نبداو ان شاء الله على بركه الله. بسم الله ان شاء الله. غادي نبدا. اول حاجه غادي ندير الدقيق، هنا بيان سور غادي يكون مغربل. غادي نزيدو النواشف كاملين، السنيده، غادي نزيد الحليب المجفف النخاله والحليب المجفف. عندي هنايا الخميره، غنزيد جميع المكونات، فاني وقبصه ديال الملح. غنخلط جميع العناصر هنايا الناشفه. وغادي نزيد 3 ديال المعالق ديال الزبده بدرجه حراره المطبخ باش تسهل علينا في الخدمه. وغادي نحاول ندخل الزبده مع العناصر كامله. هنا من بعد ما لبست الخليط كامل بالزبده، فانا غادي نزيد الحليب بشويه بشويه، يعني غادي نزيد الكميه اللي نحتاج باش نجمع الخليط. ما غاديش نعجن ولكن غير نجمع. كيف ما تشوفوا فانا احتاجيت لكاس لاروب تقريبا ديال الحليب باش جمعت العجينه. فانا ما عجنتهاش، غير جمعت المقادير كامله. دابا غادي نديرها في الفيلم اليمونتير، وغادي نديرها في الثلاجه لمده نصف ساعه.
ورجعت لكم من بعد ما دازت نص ساعه. كيف ما تشوفوا هنا خرجت العجينه من الثلاجه. عندي هنا البابي كويسون اللي ممكن تعوضوه بلاستيك، عندي الدلاك ديالي، وعندي هاد القطاعات. فانا اختاريت ندير هاد القطاعات هادو. كيف ما تشوفوا الوليدات الصغار تعجبوهم يعني ياكلوا دي بسكوي يكون فيهم هاد لي موتيف هادو. انا غادي نوريكم طريقه سهله الا ما كانش عندكم هاد القطاعات باش ممكن تعوضوهم. الوغ هنا غادي نبدا على بركه الله نطلق العجينه ديالي. اللي بغيت نقول لكم هو الا مثلا كثرتوا الحليب وجات لكم العجينه ممكن تزيدوا شويه الفورس وتجمعوها. الوغ هنا كيف ما تشوفوا فانا بديت نطلق العجينه ديالي بمساعده شويه من الدقيق، شويه ما تكثروش. انا غادي نوريكم السمك. كيف ما قلت لكم بالنسبه الى كثرتوا يعني زدتوا كميه ديال الحليب وجات لكم العجينه فممكن تزيدوا الدقيق يعني حتى تبقى عاوتاني على حسب النوعيه ديال الدقيق. فإلا بانت لكم بلي العجينه جات لكم ممكن تزيدوا الدقيق الفورس. هنايا بمساعده شويه من الفورس فانا طلقت العجينه، تندير الطابع ديالي في الدقيق وتنطبع. الوغ بالنسبه اللي ما عندوش هاد القطاعات هادو فاحنا غادي ناخذوا قطعه دائريه. هنا راني درت وحده ولقيت راسي راه ما تنصورش دونك غادي نعاودها لكم. هنا قطعه دائريه عاديه. غادي ناخذ عود ديال الشوا غندير به العوينات وغادي ناخذ معلقه وغندير بها الفيم والضحكه. جو دير كوم سا لا كويير باش تراسي ليا الضحكه. الوغ ها هي كيف ما تشوفوا الضحكه. الوغ حتى شي حاجه ما تتحبس لي مامون باش يديروا شي حاجه صحيه لوليداتهم ويفرحوا وليداتهم. انا غادي نعاودها معكم. فناخذ قطعه عاديه دائريه كيف ما قلت لكم. ممكن ديروا اي قطعه مربعه مثلثه اي قطعه عندكم. فانا جو بريفير ندير هذوك الاشكال لانهم تيعجبوا الوليدات. غناخذ عود ديال الشواء غادي ندير به العوينات. عرفتوا واش تيبان لكم؟ وي سي بون. وغناخذ معلقه. الافضل تكون هكا يعني دايره من هنايا صغيره من هنايا ديك ديال لاصوب وغادي ندير بها الضحيكه. غادي نقاد الفيام كومسا وها هي الضحيكه واجده. ممكن ديروها حتى مع وليداتكم لانهم تيعجبوهم هاد لي طرافو هادو. ونتلاقى معكم ان شاء الله من بعد ما نكمل هاد لاطه هادي. الوغ هنا كيف ما تشوفوا من بعد ما كملنا الكميه ديال العجينه كامله اللي عندنا هذه هي لا كونتيتي اللي عطاتنا ديال لي بسكوي. فانا غادي ندخلهم الفران على نار متوسطه بيان سور. نتوما على حسب الفران اللي عندكم واش ديال الغاز ولا ديال الضو. فانا غادي ندخل على نار متوسطه تيتحمروا لينا ونتلاقاو ان شاء الله في الشكل النهائي. وهنا رجعت معكم من بعد ما طابوا لي البسكوي ديالي. كيف ما تشوفوا هذه هي لا كولور اللي تحصلت عليها. الا كنتو بغيتو تحمروه اكثر من هكا الوغ اللي بغيتو. انا هنا جو بريفير نخلي في هاد لا كولور هكا ذهبيه. هادو هما كيف ما تشوفوا لي بسكوي. هادو هما لي بسكوي اللي حضرنا غير بالمعلقه وبعود الشواف كيف ما تشوفوا. نتمنى ان الفيديو ديال اليوم تكون نالت اعجابكم. نتلاقاو فيديو جديده ان شاء الله.